السلام عليكم ورحمة الله. طبعا كلنا بنحب المخللات وبنحب ناكلها جنب الاكل. النهاردة هنعمل الليمون المعصفر والليمون اللي هو مش السريع، اللي هو يفضل معاكي لغاية رمضان شوية. بنسلقه نص سلقة. ايه رأيكم؟ طعمه جميل جدا والله، هتشوفيه وتجربيه. تعالوا مع بعض نشوف هنعمل ايه ونقدم الليمون المعصفر والليمون المخلل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم منى من مطبخ اتعلمي واعملي بايدك. النهارده هنعمل الليمون المعصفر والليمون المخلل اللي هو تستعمليه في رمضان، يعني مش هيستوي سريع، ده عايز له شوية عبال ما يستوي. هنا عندنا فلفل وكيلو ليمون، مية، كوباية ليمون، فلفل مطحون، عصفر، كركم اهو، وشطة وحبة بركة وملح والليمون المعصفر والمية. هنبتدي الاول نعمل الليمون اللي هينسلق. دي مية هنحطها على النار، لما تغلي تحطي فيها الليمون ده، بس يغلي 10 دقايق وتطفي عليه علشان ما يتهريش، ونشوف بعد كده هنعمل ايه. دلوقتي عبال ما المية تغلي ونبقى نحط الليمون التاني، هنشوف الليمون المعصفر بيتعمل ازاي. انا سبت كام واحدة علشان اوريكم ازاي بنشقها. تشقيها بس كده 4، مش للاخر، يعني تبقى ماسكة ببعضيها اهو، كده وكده اهو، كده وكده. ده بيقعد شهر على ما يستوي، يعني على ما يجي رمضان هيبقى جميل قوي. تمام. بعد كده اهو، بعد كده هنحط دلوقتي الملح اهو، ده حوالي 4 معالق. تمام، لما نشيل البتاعه دي ملهاش لازمه. دول 4 معالق ملح، ودول معلقتين كبار حبه بركه، شويه شطه صغيرين وعصفر، ونقلبهم. طبعا الخلطه مش شرط ان هي بالمقادير، انت ممكن تزودي على حسب الحجم اللي عندك والحاجه اللي عندك، المقدار اللي عندك، وتقلبيه كويس. تمام اهو. عندنا دلوقتي برطمان اهو فاضي، بنجيب الليمونه اهي، شايفين الليمونه؟ بنفتحيها وتاخدي منها شويه من الخلطه اللي انت عاملاهم وتحشيها يمين وشمال اهو كده، شايفه اهي، وتحطي في البرطمان. نجيب كمان واحده اهو ونعمل. اهم حاجه احشيها كويس بالخلطه دي اللي انت عاملاها. تمام، وتحطي كمان واحده، نعمل لغايه ما نخلص خالص الكميه بتاعتنا. هنشوف هنعمل. شايفين اهو، نعمل تحشي، ما بتاخدش وقت يعني منك ولا حاجه، ده هما حوالي ربع ساعه وتخلصي البرطمان، يعني مش دوشه. اهو كده خلاص، مليناه البطرمان على اخره اهو، مفيهوش نفس ولا مكان. تمام، خلاص حشيناه. هنعمل بقى المحلول اهو، شايفينه المنظر؟ هنعمل المحلول. اول حاجه الليمون المعصفر لازم له ليمون كتير،
فادي كوبايه ليمون معصوره بتحطيها على طول فوق الايه الليمون اللي انتي عملتيه. شايفين اهو الليمون تحت. بعد كده عندنا الليمون الفلفل ده اهو، اللي هو اللي احنا بنجيبه وبنفرمه، تحطيه كده على الوش. تمام. وهو هينزل تحت مع الميه، يعني مش هيفضل فوق اهو. وحتى لو فضل عادي يعني ما بيجرالوش حاجه اهو اهو. تمام. طيب نيجي بقى للميه. هنحط للميه معلقتين ملح بس. ليه؟ هنحط في الميه معلقتين ملح بس. ليه؟ لان ده مليان ملح اصلا، عشان ما يبقاش حادق قوي علينا. واخدين بالكم اهو. ونقلب. خلاص. تمام. قلبنا اهو. بنجيب الخل ونحط ربع كوبايه خل. خلاص. ادي الميه اهي. هنزودها فوق الليمون. طبعا كانوا الاول بيحطوا كل ده ليمون، بس بيبقى ميزز قوي، فاحنا ايه بنعمل يعني خليط بين الاتنين. شايفين؟ هنبتدي نحط على الوش معلقه زيت، معلقه واحده اهو. ممكن تحطيه بقى زيت زيتون، ممكن تحطيه زيت ذره، زيت عباد، اللي انت عايزاه. بس هو لازم تحطي كده ايه معلقه زيت على الوش. شايفين؟ هنقفل. هنقفل اهو. حطي كيس عشان الهوا برضو، وتقومي قافله. خلاص كده تمام. قرصي جامد يعني يبقى مقفول، مفيش منفذ. خلاص. عشان الشكل العام ما تبقيش متضايقه من الكيس اهو. بنقص. ايوه كده. عشان حتى وهو محطوط في المطبخ يبقى شكله عسل كده وسكر قدامك، تبقى مبسوطه منه. تمام اهو. جيبي البرطمان بعد كده واقلبيه شويه عشان كله يتقلب اهو. شايفين؟ يتقلب مع بعضه، وينزل اللي تحت يجي فوق واللي فوق يجي تحت اهو. شايفين عامل ازاي شكله؟ اما بيتخلل بيبقى جميل جدا على فكره، وطعمه بيبقى في منتهى الجمال وهتحبيه قوي. هنا الميه اهي بتغلي. هننزل الليمون. طبعا بتكوني غاسله الليمون قبليها، غسلاه كويس قوي، يعني تبقي ضامنه ان هو نضيف تماما اهو. حطي ليمون بس يغلي حوالي 5 دقايق 10 دقايق بالكتير قوي. بس اول ما يغلي تطفي عليه عشان ما يستويش قوي، لكن ده ممكن يقعد لرمضان. بس يغلي شويه بننزله ونبتدي ينقعه لغايه ما يفوت مثلا 24 ساعه. هو كده كده في السلق بينزل الميه بتاعته. كده الميه غليت وحطينا الليمون. اول ما يغلي هنطفي عليه ونصفيه. الميه اللي بتطلع من الليمون ما ترميهاش، ممكن تعمليها مطهر يعني للحواض للحمامات كده، بيبقى جميل قوي وبيخلي ريحه الشقه جميله ليمون. وهشوف هنعمل ايه بعد ما يستوي اهو. شايفينه مش مستوي قوي، طلعه ونحط عليه ميه ونسيبه لاخر النهار. كده خلاص. كده خلاص جبنا الليمون اهو منقوع بقاله زي طول النهار زي ما قلت لكم. تمام. دلوقتي هنجيب الاول خالص، هنمسك البطرمان اهو. تمام. نحط فيه فلفل من الاحمر ده تحت اهو. تحطوا كده فلفل الاحمر ده تحت. تمام. دي معلقه كركم تخلي لونه جميل قوي، وشويه شطه صغيرين. خلاص اهو.
وده فص توم اهو بنحطه. خلاص نحط شويه فلفل من ده اللي هو الاخضر اهو، شايفين؟ تحطي كده اهو تخليه تحت. تيجي بقى نجيب الايه، الليمون. ادي الليمون بتاعنا، نجيبه نحط كده في البرطمان، تملي البرطمان لغايه ما يقولك كفايه. تمام اهو اهو. ادي البرطمان اتملى. تمام. عندنا ده ربع كوبايه خل عليها نص ليمونه بنحطها. خلاص نيجي بقى للمحلول بتاعنا اهو، نحط شويه فلفل على الوش عشان نزنق الايه، الليمون جامد. حطي فلفل اهو جامد، على فكره لما بتخلي بيبقى طعمه حلو قوي. تمام. ادي الفلفل كله اهو. حطي دي جميله، شكلها جميل اهو. تمام. ده المحلول. دول شويه من العصفر وحبه البركه اللي فضلوا من الايه، من الليمون المعصفر. هنحط هنا ده لتر ميه عليها 4 معالق ملح. ليه؟ عشان ده مفهوش ملح، لكن التاني كان فيه ملح. حطش 4 معالق، طبعا كانت المعلقه صغيره فانا زودت شويه صغيرين. تمام. تقلبي كده كويس خالص لغايه ما يدوب الملح اهو. داب الملح خلاص. هنقوم حاطين فوق الليمون اللي احنا ايه عملناه. ايوه شايفه اه، ملا كله خالص للاخر. خلاص تمام. هنجيب شويه الزيت برضو على الوش اهو، معلقه زيت، معلقه واحده حطيها على الوش عشان ما يبقاش الهواء يخش جواه. ونقفل بالكيس اهو، تقفلي بيه. تمام شايفه؟ ونقوم قافلين البطرمان جامد اهو. هنقص بقى الزوايد دي عشان ما يبقاش شكل البطرمان وحش، يبقى شكله عندنا في هنقص الكيس اهو. تمام. من هنا كمان الزايد ده ملوش لازمه اهو. نبتدي نقلبه زي التاني بالظبط اهو، شايفين؟ هو ده هيطلع يعني معاه. شايفين شكله عامل ازاي ولونه جميل ازاي؟ وما يتخلل بيبقى طعمه حلو قوي. يا رب يعجبكم.